مرحبا بكم الناس الكل، انا هيرمي دوكس، streamer تونسي، نستريمي على الكيك ونستريمي على اليوتيوب. تعرفوني من الستريمات اللي نعمل فيها مع ال unboxing وال unpacking. اول streamer تونسي يحل boxes بتاع TCG، بوكيمون، One Piece، Hunter x Hunter، League of Legends، Dragon Ball Z، و en plus زاد نبعثوا في ال cards for grading. وعملت stream unboxing مع مكي، ال retour نتاع ال graded cards نتاعنا من Beckett اللي جبدناهم on stream. كيف كيف قررنا كما نقولوا باش ندخلوا ال mentalité نتاع ال collecting وال TCG cards لتونس à travers stream، وتوا à travers les vidéos هذوما باش يزيدوا يعلموا العباد ويقربوا العباد ويزيدوا يفهموا العباد الخبايا نتاع ال domaine هذايا، على خاطر ماهوش domaine ساهل، ماهوش domaine ساهل راهو. Il y a plein d'informations، c'est pas n'importe qui هكا ينجم هكا he wakes up one morning ويقول لك: اي خويا، انا باش نولي، فهمتني، نعمل ال unpacking ولا ال unboxing نتاع ال cards. No، you need a lot of knowledge. بالرسمي لازم تبدا عندك خبرة كبيرة، لازم تبدا عندك beaucoup d'informations، تعرف beaucoup de détails. هذايا domaine راه فيه برشا كوارت مضروبة، فيه برشا تحيل، وفيه des détails اللي يفرق لك ما بين سوم الكوارت. OK، donc باش نبداو ان شاء الله نحكيو بشوي بشوي على الموضوع هذايا، ب détail par détail. كل فيديو ان شاء الله باش نهبطها باش تحكي على détail معين. OK، واللي عنده اي question مرحبا بيه، يعرف وين نستريمي، les liens هوكا موجودين déjà في ال description والا على الانستغرام نتاعي، هيرمي دوكس، في الكيك، في اليوتيوب، and he is welcome معناتها يجوني stream ويسالني في اي وقت. حتلقوني نلعب في video game عادي، يسالوني على TCG ما قلقنيش. ديما نعملوا في ستريمات نتاع unboxing و unpacking. و c'est très important انكم تفهموا، على خاطر تونس راهي c'est un terrain vierge. فما برشا عباد من ال génération تاعي انا، من ال génération تاع مكي، اللي عاشوا الفترة متاع آخر التسعينات، الفترة اللي انتشرت فيها الكوارت TCG تاع بوكيمون في تونس، و1000% الكوارت هذوكم راهم مخبين quelque part، محطوطين في binders، فهمتني، وناسيهم، اما عندهم big value كيما باش نراو ان شاء الله في الفيديوهات الجايه. و I take pride كوني باش نكون اول streamer تونسي يتلهب بالموضوع هذا in depth، معناتها بال détail بال détail بال détail. انا انسان نمن بال statistiques، I believe in numbers، les évolutions، les courbes، OK، والحاجات ال physiques. معناتها مانيش باش نبدا نحكي كيما نقولوا احنا في ال vague، لا، كل شيء راهو موجود par preuve و en détail. OK، كي باش نحكيو على graded cards، I have all the grading cards اللي جريديتهم من اللي بديت الغرام هذايا، ça fait des années. عندي مع ال gradings مع الشركات الكل، PSA، ال Beckett، CGC، موجودين الكل كيما تراو لهنا. Donc ان شاء الله معناتها كل حاجه باش تكون bien orientée و bien détaillée، وكل حاجه باش نعطيكم نوريكم عليها exemple، ونتبعوا مع بعضنا ونوريكم ان شاء الله ال tools اللي يخليوك انك تكون بالرسمي collectionneur، تعرف ايش تعمل، وعلاش لا you make a lot of money، على خاطر ال domaine فيه برشا فلوس. OK، اذا كان bien sûr تعرف كيفاش تسخر المعرفة متاعك، ال knowledge متاعك في ال domaine هذايا. Donc باش نحكيو على بوكيمون، على One Piece، على Yu-Gi-Oh، على Dragon Ball، Hunter x Hunter، Bleach، League of Legends اللي هي زادة عاملة buzz كبيرة في ال domaine تاع TCG. Donc باش نحكيو على هذا الكل، باش نحكيو على الكوارت، باش نحكيو كيفاش تعرف ال grade، كيفاش، شنو هي الفرق ما بين ال grade، وشنو هي اللي يفرق ما بين ال grade هذا وال grade هذا، شنو هي الفرق ما بين التسعة والعشرة والثمانية والسبعة. فما فرق كبير، فما فرق كبير. ال handling تاع ال cards. كيفاش تتبع l'évolution نتاع الكارت نتاعك، ال price charting، كيفاش تعرف ناخذ، علاش ناخذ ال pack هذايا وما ناخذش ال pack هذايا، وعلاش ناخذ ال booster هذايا وما ناخذش ال booster هذايا. فما برشا des détails الاولاد، فما برشا des détails اللي لازمنا نعرفوهم، اللي لازمنا نفهموهم بالقدا بالقدا. Donc مرحبا بكم، وان شاء الله كل فيديو باش تعطينا détail نحكيو فيه en profondeur. و as I said، اي question تنجمو تكتبوها لي في ال comments ولا تجيوني ال stream، ما فما حتى مشكل، ديما نجاوب، ما عندي حتى problème. باب المعرفة بعمري ما نسدو، okay؟ اللي يحب يتعلم الباب محلول قدامه، انا موجود، ماكي موجود. اسألونا في اي وقت، في اي وقت، ونجاوب، فما حتى مشكل. يلا مرحبا بكم.